sorry sorry ما انتبهت. اوف يا تالا، تعال نرجع نعيد من اول من جديد. خلونا اصور معكم. كيف ما نتعلم؟ مش شايفة يا بيكي فنة؟ يي لك شو هيدا الكلسان؟ اكيد لا، ما فيك تصوري معنا. هيك يجي من تجيب الوسخين. يي شو كلها وسخ، روح من هون. بابا زعبوه من الشغل وهلا ما معنا مصاري. بدك تجيب حلوين الشركة معنا. ما معنا مصاري نجيب تياب جداد. لكن احنا شو تيابنا حلوين، يعني امك ما عم تجيب لك تياب، يعني ما عندكم مصاري. نحن عندنا احلى تياب واحلى بيت. الحمد لله عم ناكل وعم نشرب. نعم يا معلمة. يا إلا هلا التياب اللي وعدتك فيهم. شكرا إليك. حبيبتي إذا عايزتي شي خبريني. شكرا إليك. wow حلوين. يي عطوك تياب مستعملة. يي شو هالكيس المعفن، مبينين التياب بشعين. هي تياب مستعملة، خليني كبهم. بس من عندك اعطيني هيك. لكن ولا إلي اعطيني اعطيني تيابي، اعطيهم لهون. هلا بتشوفي، هلا بتتعلمي تاني. انا رح كب كل الارض. اصلا هون محل تنظيف الارض. هلا فيك تلبسيه. حرام عليكم لا تتصرفوا معي يا رفقاتي. تعشوفوا تياب قديمة مستعملة وقديمة. ها ها ما عندك شيء تلبسيه. يلا تعال في الأحمر. الله يهديهم، كتير مزعجين هول البنات. تعال صار وقت تجيب مع الأكل. يلا تعال تليفوني. يلا تعال نلعب Roblox. يلا الحقيني الحقيني. هيا يا حرامي، خدي خدي خدي. تعال والله لا خسرتيني. لا أنا بدي أربح. لا أنا خليني آكل سندويشتي. اربح رح اربح رح اربح. وانا كمان رح اربح يا ملك. لا، أنا شو هاللعبة الحلوة؟ أنا يي مش هيدي البنت الفقيرة يا تالا؟ مبلا مبلا هيدي هي يا ملك، قومي نتساءل عليها. okay. hey انت تلعبي معنا game؟ ايه okay. وهيدا iPad جاهز. iPad كثير قديم ومخرب، كيف بدك تلعبي معنا؟ صح قديم بس انا مبسوطة. والله من اكثر 10 سنين كيف بدك تلعبي معنا؟ هيدا هدية من ماما اصلا. شوفي هيدا احلى iPad. wow مبروك عليك. hey هيدا iPad ك مبسوطة فيه. اعطيني اياه. لا hey رجعي لي iPad ي. بدك اياه؟ iPad ي. تستاهلي، اصلا هو كان مكسر وقديم. تستاهلي. ينكسر iPad ي، مين بده يجيب لي هلا غيره؟ بيكون احسن ما حدا يجيب لك iPad. يلا امشي يا تالا. يا تالا يا تالا، امي جابت لي iPad جديد، كثير محمسة لارجع على البيت. ماما جابت لي العاب جديد. يا ملك انا كمان امي جابت لي شنطة جديدة وكتير متحمسة اروح على البيت تشوفها. مش هالبنت الفقيرة ثيابها بشعين؟ بلا هيدي هي. okay شو رايك نروح لعندها ونتمسخر عليها؟ okay يلا. شو بتضحكي؟ يي شو جابكن لهون؟ رايحة بهيدي البسكليت الزبالة على البيت. ما بتقولي عنا زبالة، هيدي البسكليت بترجعني على البيت. بسكليتك معفنة وزبالة. أهلي باعوا سيارتهم كرمال العلم واشتروا لي هيدي البسكليت، ما بيسمح لك تحكي عنهم هيك. إذا أنا كنت روح بهاي البسكليت كنت استحقت كتير. أنا مكيفة فيه، عندي أحلى بسكليت بالدنيا. شو بتضحك؟ ماما بتاخدني بالسيارة كتير فخمة. الحمد لله أنا راضية معي هاي. سمعتي الصوت؟ اجت سيارة ماما الجديدة. ايه مبروك عليك، الله يهنيك. اذا هيك حرام عليك، ليه عم تشوفي هيك؟ حرام عليك. تستاهلي. الله يسامحك، الله يسامحك. تستاهلي روحي. حرام عليك يا ملك، كثير زودتيها على البنت. تستاهل تستاهل. يا تالا وصلت سيارة أمي. هلا بدي اروح على السيارة عشان أنا رح أتأخر. تأخرت يا ماما، خليني خليني. آخ وقعت على الأرض. آخ آخ إيدي ما بقدر أقوم، خليني أجرب. آخ آخ كتير قوية الوقعة. آخ اجري، آخ شو خليني أقوم. آخ اجري، آخ اجري، آخ بس بثيابي. صاروا ثيابي كتير وسخين وبشعين. شو بدنا ماما تعمل فينا هلا؟ حتى ال iPad انكسر، خليني اجيبه واجيب شنطتي، حتى شنطتي توسخت. لا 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 يا ميم يا كيتي، عندي مفاجأة لكم اليوم. سؤال سؤالي هلا تيتي. يا بنات رحنا الألعاب يا سيارة هونية. ايه فكيرة، امشوا نتمخسر عليها. شو بدكم مني انتو؟ مين ثقيلة يا ثقيلة؟ ايه انت شو عم تعملي هون بمطرح الأغنياء؟ يلا موظفين، أنا غنية مثلكم أصلا. أنت غنية فيها. أنا غنية وثيابي حلوين، ما حلو عني. أنا مش هيك بتحكوا مع العالم. يا فقيرة يا فقيرة قومي من هون، روح على محل الفقير. أصلا أنت هروني هون أنا رايح أضربها. خلوح نظف ثيابي وحياتي عشان أخلص منه. خلوح أخلص من هون الآن. مين دفش؟ هات ايبادي. لا ما تنكب، لا لا ايبادي انكسر. هلا بكره بيتمسخروا علي رفقاتي كلهم، وامي ما رح تخليني فوت على البيت. هات ايبادي. بكفي عملت فيه، ما رح اعطيك شيء. اعطيني اياه ولا رح اضربك. روح لعنا انت واخواتك الزنخين، بكفي عملتوا فيي هيدا كتير. لا راح فيي ايبادي. هيدا ايبادك؟ لا ايبادي انكسر. شو بحبك ايبادي، ايبادي انكسر. شو هيدا النهار هيدا؟ بعتقد الله كان عم يعلمني درس كتير كبير. أنا اليوم كنت كتير سيئة. حرام هيدي البنت، حرام إلا شو عملت فيها. الفقر ولا يوم كان عيب، بس أنا مسخرت على ثيابها، كسرت الايباد. شو عملت فيها أنا اليوم؟ كيف الله بده يحملني؟ الله بحب كتير الفقراء. أنا أصعب شي بالحياة ومش حلو. يا ريت ما عملت شي لهالبنت. شي روح على البيت قبل ما ماما تفكرني ضعت. يلا يلا بدي اقول لك شي. شو بدك مني انت هلا؟ بكفي اللي عملتيه امبارح خلص. لا انا ما بتخانق معك، انا جايبت لك هدية. شو هدية؟ wow ايش الهدية؟ شكرا. wow من زمان ما حدا اعطاني هدية. شكرا يا ملك. wow wow. هاي علبة iPhone حقيقية؟ ها؟ wow هيدا آخر موديل. wow أنا كثير مبسوطة عشان بسطتك. wow انتي يا إلا. أنا عملت كثير غلط يا إلا امبارح. يا ملك كلنا بنغلط صح؟ أنا تعلمت درس كتير قاسي امبارح. أنت ما عرفت شو صار فيي. التنمر طلع أخطر شي بالحياة. التنمر كتير خطر على الأولاد. لازم نعلم كل الأولاد ممنوع التنمر. ما حدا عنده كل شي بالحياة، كل عالم عندها شي واحد. التنمر كتير خطير يا ملك، وما لازم حدا يعمل. صح.